Bonjour. في الفيديو غنحاولوا نهضروا على الكونسيبت ديال لا بيسونس رياكتيف. بوتيتر الا كانت هذه اول مره كتقراو الالكترونيك دو بيسونس غتكون اول مره كتسمعوا بهذا لو تيرم هذا. سي ان كونسيبت شويه كومبليكي، ماشي كلشي كيفهمو. اون فا ايسايي دو لو كلاريفي ان تي بو، اوكي، ا باز ديال هذاك الشيء اللي كنعرفو ديجا. بون، هنا حاولت نجمع كاع هذاك الشيء اللي وصلنا ليه في الفيديو اللي فاتوا على لا بيسونس اكتيف. و partir ديال هادشي on va construire واحد la compréhension لاشنا هي la puissance réactive. Bon, هنا الفوق كاينين دي سيركوي سامبل purement résistif, purement capacitif, purement inductif. كنشوفوا هنا لي زيكسبرسيون ديال لا طونسيون اي لو كورون اللي كاين في هاد لي سيركوي. هادشي كامل وصلنا ليه في الفيديو اللي فاتوا. حسبنا لا puissance instantanée consommée او dissipée في كل سيركوي. و partir ديال هاد لا puissance instantanée حسبنا لا puissance moyenne. والحاجه اللي ريماركابل هو انه هنا لا puissance moyenne في سيركوي ريزيستيف عندها واحد ليكسبرسيون لي ديفيرونت دو زيرو، وهنا في سيركوي كاباسيتيف او اندكتيف لا puissance moyenne كتساوي 0 وات. هنا حاولت نرسم هاد الجراف ديال هاد لا puissance instantanée، وهنا غادي يبان لكم لوتيليتي ديال انترودوير هاد لا puissance الكونسيبت ديال لا puissance رياكتيف. الا شفتوا هنا لا puissance instantanée اللي توجور بوزيتيف، ما عمرها ما كتنزل على الزيرو، كتكون فواحد الفالور ماكسيمال بيسكو سي ان كوسينوس، وكتنزل حتى للزيرو، ولكن ما كتنزلش تحت من الزيرو، توجور كتبقى بوزيتيف. فيزيكمون هادشي اشنو كيعني؟ باللي لينيرجي ديليفري اللي كتمشي في هاد السيستم توجور كتكون ديليفري من الجينيراتور لا شارج، وهاد لينيرجي هادي il va être converti لواحد الفورم اخرى ديال لينيرجي. ça veut dire quoi؟ l'énergie électrique كتجيني من الجينيراتور وكتمشي لا ريزيستانس، وهاد الريزيستانس il va la convertir par effet de Joule لواحد l'énergie thermique كتخليها l'espace اللي هي فيه. و c'est ça le rôle de la résistance, tout simplement convertir l'énergie électrique لواحد une énergie thermique. bien sûr les fours par exemple كيخدموا بهذا البرانسيب، les chevaux par exemple كيخدموا بهذا البرانسيب، ainsi de suite. كاين بزاف ديال لي انسترومون اللي كنخدموا بهم في الواقع اللي بازي سور هاد ليفي هذا، لا كونفرسيون ديال l'énergie électrique لواحد l'énergie thermique. وهذا سي تري امبورطون. الا مشينا دابا لي سيركوي كاباسيتيف غادي يبان لكم باللي هاد لا بويسونس كتكون مره بوزيتيف ومره نيجاتيف. كتكون مثلا 0 تي ايكال 0 بيسكو سي ان كوسينوس، وهنا كاين واحد البي سور 2، كاين بلوس بي سور 2. تي ايكال 0 كتكون 0 وكتنزل كتولي نيجاتيف، وكتطلع بوزيتيف كتنزل نيجاتيف كتطلع بوزيتيف. الا كان هنا هاد لو فيت انها ما عمرها كتنزل تحت الزيرو كيعني باللي لينيرجي كتمشي من الجينيراتور لا شارج il va être converti. هنا l'énergie ما كت il va pas être converti، ما كتمشيش من انرجي الكتريك لواحد الفورم اخرى ديال الانرجي. نو، ملي كتكون لا بيسونس بوزيتيف الانرجي اللي كتمشي من الجينيراتور il va être stocké في هذا الكوندونساتور في لو كا ديال سيركوي كاباسيتيف. وملي كتكون لا بيريود نيجاتيف هاد الانرجي il va être délivré من هاد الكوندونساتور للجينيراتور. هاد لا نوسيون ديال بوزيتيف ونيجاتيف كتعطينا لو سونس ملي كنهضروا على لي سيركوي الكتريك. La même chose se passe ici في les circuits purement inductifs. ملي كنهضروا على l'alternance positive l'énergie كتمشي من الجينيراتور l'inductance il va être stocké sous forme ديال واحد الشون ماغنيتيك. وملي كنهضروا على l'alternance négative l'énergie كتمشي من هاد l'inductance لهذا الجينيراتور. هنا il va être stocké sous forme ديال champ électrique، وهنا هنا il va être stocké à l'aide ديال واحد champ électrique، وهنا il va être stocké à l'aide ديال واحد champ magnétique. اللي كيهمني هو تفهموا باللي l'énergie هنا il a été converti totalement، ولكن هنا il a été stocké pendant la période positive. وملي كانت pendant l'alternance positive il a été stocké، ولكن في l'alternance négative il a été délivré par la charge للجينيراتور. في هذا لو كا هذا باش كونتيتاتيفمون نحسبوا هاد البويسونس اللي كتمشي من الجينيراتور وكتمشي لا شارج بور لا كونفرتير كنخدموا بهذوك لي زيكسبرسيون اللي لقيناهم. بون، هنا عندي اون اكسبرسيون كي اللي كنخدموا بها في واحد سيركوي ريزيستيف بيورمون ريزيستيف. مي الا ما كانش عندي سيركوي بيورمون ريزيستيف نقدر نخدم بالاكسبرسيون اللي لقينا في مني لورسكون افي تريتي لو كا جينيرال ديال او ماكس. نحاول نلقاها. Voilà, pour quantitativement représenter l'énergie qui a été délivrée par le générateur ou convertie au niveau de la charge sur les circuits les purement résistifs, nous avons l'expression. Il y a un circuit purement résistif, nous avons l'équation U max, la tension maximale au bord de la charge, fois le courant maximal au bord de la charge, sur 2, fois le cosinus de déphasage, mais bien la tension et le courant.
هذه c'est une expression générale ماشي purement الا كان سيركوي purement ريزيستيف غادي تكون هاد في كتساوي 0 دونك غادي تولي عندنا هاد l'expression اللي كتبان هنا بون مي هنا في هاد لي دو سيركوي ما كاين حتى شي انرجي qui a été convertie donc pour représenter quantitativement هذيك l'énergie qui a été stockée et délivrée ou كتمشي ما بين الجينيراتور la charge ou la charge générateur on utilise d'autres expressions on utilise une autre expression qui ressemble à هذيك l'expression اللي لقيناها قبيله اللي غادي نكتبها لكم هنا كناخدو la puissance réactive اللي كنديرو لها symbole Q égale la tension maximale au bord de la charge fois le courant maximal au bord de la charge sur 2 fois قبيله درنا الكوسينوس دابا غادي نديرو السينوس ديال déphasage entre la tension et le courant. C'est l'expression qu'on utilise pour calculer la puissance réactive. غادي تشوفوا بلي راهم كيتشابهوا مع بعضياتهم. هنا في la puissance active كنخدموا بالكوسينوس وهنا في la puissance réactive كنخدموا بالسينوس. نزيدو quelques remarques على داكشي اللي وصلنا ليه حتى دابا. L'unité ديال la puissance active c'est le watt. L'unité ديال la puissance réactive c'est le var. Volt, ampère, réactive. كاينين دي ريسورس اللي كيخدموا بون اوتر فورم ديال هاد ليكسبرسيون هادي كيخدموا بلو كورون اي لا طونسيون افيكاس دونك هادشي غيولي ايكيفالون ل كيو ايغال U efficace fois I efficace fois sinus ديال phi l'angle ما بين le déphasage ما بين la tension et le courant وهادشي غيولي équivalent P égale U efficace كاين دي ريسورس اللي ما كيكتبوش efficace هنا دونك خاصكم تحضروا راسكم وكاين I efficace هنا fois le cosinus ديال phi puisque les deux ما عندهمش نفس l'unité donc ما عندناش الحق باش نجمعوهم مثلا نشدوا لا puissance efficace مع لا puissance active مع لا puissance réactive ونقولوا ها هي لا puissance totale non مي عندنا واحد الكونتيتي واحد الغروندور فيزيك اللي كتجمع بيناتهم كنسميوها لا puissance apparente puissance apparente تا هي نديرها في الريكتانغل ديالها هاد البيسونس apparente كتكون بالفولت امبير وكتجمع لينا ما بين لا puissance active et la puissance réactive. Généralement, on la note S égale P, la puissance active, plus Q, ولكن في الدومين كومبلكس كنخدمو بالإي. Généralement كنفضل نخدم بالجي إي ولا جي بحال دونك إلا بغينا نحسبو اس إلا كانت عندنا بي وعندنا كيو وبغينا نحسبو اس خاصنا نديرو لا راسين موديول ديالها صافي في الدومين كومبلكس خاصنا نحسبو الموديول ديال هاد ديال لا بيسونس ابارونت في الدومين كومبلكس دونك اس égale la racine ديال بي كاري بلس كيو او كاري سي تو